هلو عيني، اليوم حقدم لكم الزلابية العراقية وطريقتها حتكون مضمونة 100%. بس ابقوا حبايبي ويا متابعة الفيديو حتى تشوفون الخطوات، وراح أنطيكم ملاحظات جدا جدا مهمة على مود تبقى عندكم الزلابية مقرمشة أو ناجحة وتكون عندكم يعني كلش مضمونة. بداية راح نحضر وياكم الشيرة. راح أخذ هنا 3 أكواب من المي وأضيف لهم 6 أكواب من السكر. لازم يكون كمية الشيرة كلش هواية حتى تنجح عندكم الزلابية. راح اخذ لها ملعقة كبيرة من عصير الليمون حامض او رشة قليلة من الليمون دوزي، وهنا بطرف الملعقة الصغيرة راح اخليه صبغ الاصفر، صبغ اللوزينة حتى ينطيها شوية لون. راح اضيف لها الفانيلا حتى عطر يكون بها نكهة طيبة. المواد اخلطهم بهذا الشكل الى ان يذوب عندي السكر، واتركها مدة تقريبا 4 دقائق بعد ما يفور تصير عندي جاهزة. هسه راح نبدي وياكم بالمقادير الزلابية. بداية اخذ ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، واخذ كوب ونص من المي الدافي، يكون يعني شوية دافي، وملعقة كوب من السكر، وراح اضيف لها نص كوب من الطحين. هاي التخميرة الاولى اللي نسويها بداية. اول شي تخميرة او يعني المرحلة الاولى حتكون بهذا الشكل، ونغطيها مدة ساعة ونصف. نغطيها بنايلون وقماش ونخليها بمكان دافي مدة ساعة ونصف. بعد مرور ساعة ونص راح تكون عندي جاهزة. هسه هنا صارت عندي جاهزة التخميرة، طبعا ها كلش ضرورية حتى تطلع عندكم الزلابية ناجحة. بعد ما صارت بهذا الشكل راح أضيف لها كوب واحد من النشا، وأضيف لها كوب واحد من الطحين، يعني كوب وكوب، يعني كوب نشا مقابل كوب طحين. اخلط المواد بهذا الشكل بشكل زين حتى ما يبقى عندكم اي اثر للطحين. هسه صارت عندي العجينة جاهزة ممكن نشتغلها. وهسه راح احضر وياكم الزيت. يصير العجينة بهذا الشكل كأنما عجينة الكيك، هذا السمك مالتها اللي مطلوب يعني. وهنا الشيرة بعد ما صارت وجهزت عندي، تشوفون القوام مالتها راح يكون بالضبط نفس قوام العسل، ما يصير تكون الشيرة خفيفة. ملاحظة جدا مهمة، إذا كانت عندكم الشيرة خفيفة راح تخرب عندكم الزلابية، وراح تكون عندكم لينة وما راح تبقى عندكم أكثر من يوم، يعني رأسا راح تخرب وتغير شكلها. فملاحظة جدا مهمة، لازم تكون الشيرة عندكم ثقيلة وتكون بكمية كلش هواية على مود تتغطى الزلابية كليتها. إذا أتغطت الزلابية كلها راح تصير عندكم ناجحة. وهنا راح استخدم هذا البطل اللي مستخدميه، يعني اي بطل موجود عندكم مثل هذا، يكون بفتحة او ثقب هيك صغير. هذا عندي البطل مال دبس الرمان، فرغته بعد ما غسلته طبعا وراح استخدمه. كلش حلو راح يطلع عندنا القالب. هسه لازم قبل ما تبدون بيها تخرجون كل الهواء والفقاعات الموجودة بالعجين، وراح اخذ كميات يعني شوية شوية إلى أن أخلصهم كليتهم. راح أخليهم بالداخل هذا البطل، ويكون عندي هنا هسه الزيت يكون ساخن، يعني حرارة كلش عالية أسخنه يعني كل زين. وراح أبدي أشكل الزلابية بهذا الشكل. ومثل ما وضحت لكم لازم الشيرة تكون كلش كمية هواية بحيث تتغطى عندكم الزلابية كليتها، ما يبقى يعني جزء من عندها خارج يعني الشيرة، لازم يغطيها حتى ما تخرب عندكم وتعجن. مثل ما تلاحظون أنا أبقيها كل وجبة تبقى تقريبا دقيقة، يعني غاطسة بالشيرة، والشيرة ما تكون خفيفة. اللي تخرب عندهم الزلابية أكيد راح تكون عندهم الشيرة خفيفة مثل المي، فتخليها نوع يعني كأنما عجينة. كل ما تكون عندكم الشيرة أو القطر يكون ثخين راح يحافظ عليها، راح يكون مثل يعني الغطاء يغطيها وما راح يخليها تذبل أو تخرب. هاي ملاحظات كلش مهمة، فلازم تسوون كمية الشيرة يعني هواية
حتى على مود تطلع عندكم نتيجة مضمونة 100% وناجحة. سابقا أنا مقدمة هاي الوصفة تقريبا قبل 7 سنوات أو 8 سنوات، مقدمتها على اليوتيوب قناتي، وكانت يعني مشاهداتها كلش ممتازة لأنه كانت جدا وصفة ناجحة. فاللي يريد يحب يجربها إن شاء الله من الغد عندكم يعني تحتاجوها فترة الصيام، تكون يعني وجبة كلش طيبة تطبقوها وراح تكون عندكم ناجحة. بس أهم شي تلتزمون بالخطوات والملاحظات اللي ذكرتها لكم، وهي إنه الشيلة تكون عندكم لازم كميات يعني هواية وتكون ثقيلة مو خفيفة. لهنا وصلنا حبايبي بنهاية الفيديو. إن شاء الله نال رضاكم وإعجابكم هاي الوصفة، إن شاء الله تطبقوها وراح تكون عندكم ناجحة، وأسمع ردودكم بالتعليقات، أكيد راح تكون وصفة ممتازة وناجحة عندكم. نهاية الفيديو حبايبي، نستودعكم الله في أمان الله، باي باي.